مش هتصدقوا، بعد دفن اختي فتحوا قبرها لقوا ايه؟ حاجة يهتز ليها عرش الرحمن، حاجة عمرك ما تتخيلها. ودي المشكلة اللي معانا النهاردة. يلا بينا نعرف ايه اللي حصل ويا ترى لقوا ايه. ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة. لكن مش قبل ما نصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، الكومنتات تحت. ولو متابعيني على اليوتيوب ما تنسوش اللايك والشير عشان يوصل لك كل جديد من فيديوهات. وصاحبة مشكلة النهاردة بتحكي وبتقول: انا الاخت الكبيرة وليا اخت اصغر مني بحوالي 8 سنين. طبعا والدتي كانت اول جوزت كانت عندها تاخر في الحمل، لحد الحمد لله ما ربنا كرمها ورزقها بيا. المهم برضو طولت فتره كبيره جدا لحد ما جابت اختي دي، والحمد لله استكفت بينا انا وهي. والدي ووالدتي كانوا بيحبونا جدا ومتعلقين بينا، والحمد لله كانوا مستوى الاجتماعي والمادي كويس جدا، لدرجه ان والدي دخلني كليه خاصه. ولما اتخرجت اتقدم لي عرسان كتير، ومن ضمنهم جوزي. ده جوزي يعتبر كان في نفس مستوانا الاجتماعي والمادي. وطبعا لما عملت فرح في اكبر فندق في مصر. المهم اختي في الوقت ده كانت في ثانويه عامه، كانت متفوقة جدا دراسيا. اختي دي كانت اجتماعية، كانت غيري خالص، كانت بتحب الحياة ومرحة جدا، كانت تدخل القلب بسهولة. الناس كلها كانت بتحبها، كانت دمها خفيف وروحها حلوة، وكانت كلها طاقة وحيوية كده. المهم طبعا لما خلصت ثانوية عامة جابت مجموع كويس جدا، وساعتها والدي دخلها كلية برضو خاصة عشان ما يفرقش بيني وبينها. المهم كانت دايما على طول بتزورني، ولما خلفت كانت على طول هي اللي شايلة ابني، وكانت مدلعاه اخر دلع، وكانت على طول من وقت للتاني بتيجي تزورني. فترة كده وانقطعت عني خالص، ما عادش بتيجي تسأل فيا حتى بالتليفون كل فين وفين. كل ما اسأل والدتي عليها تقولي مش عارفة يا بنتي، اختك اتغيرت خالص، ما عادش عاجبني حالها. قلت لها ازاي يا ماما؟ قالت لي طول الوقت قافلة على اوضتها، ما بتخرجش منها خالص، ما بتقعدش معانا ولا بتاكل معانا، دايما تتصل بالتليفون تجيب اوردرات من بره. هي اما لو خرجت بتروح الجامعه وبتغيب فيها وقت كبير جدا. انا ما بقتش فاهمه منها حاجه. فقلت لها معلش يا امي، انت عارفه ان هي بقى في فتره الثانويه العامه دي من مدرسه للدرس للبيت، اما الكليه دي حياه تانية وعالم تاني خالص. معلش هي كبرت دلوقتي. كانت تقول لما تشوف يا بنتي. المهم كانت دايما والدتي تشتكي منها، ما كانش عاجبها حالها خالص. المهم قلت لها خلاص انا هاجي واتكلم معاه. المهم لما رحت لقيتها فعلا قافله على نفسها الباب. طبعا جيت افتح عليها باب الاوضه لقيتها قافله الباب بالمفتاح. خبطت عليها، اول ما فتحت لي قالت لي هو انتي؟ انا افتكرت ماما ولا بابا. قلت لها انتي قافله عن نفسك ليه؟ وايه الريحه اللي انا شماها دي؟ دي ريحه دخان؟ انتي بتشربي سجاير؟ قالت لي وفيها ايه يعني؟ ما كل اصحابي كده. قلت لها كل اصحابك ايه؟ كل اصحابك بيشربوا سجاير؟ لكن احنا عاداتنا وتقاليدنا ما فيش الكلام ده خالص. عادات ايه وتقاليد ايه يا حبيبتي؟ اسكتي اسكتي والنبي. قلت لها حتى اسلوبك اتغير. انت بتتكلمي معايا كده ليه؟ ما تنسيش ان انا اختك الكبيره واكبر منك بكتير كمان. قعدت تقول لي ماشي ماشي. المهم قعدت اتكلم معاها شويه، لقيت اسلوبها متغير خالص ولا اكن حد مبرمج دماغها. المهم قعدت اقول لها لا ديننا ولا عاداتنا ولا تقاليدنا. يقول اللبس اللي انت لابساه ده كل لبسك مقطع، وماما ما عادش عاجبها تصرفاتك ولا تاخيرك بره البيت ولا قفلتك على نفسك طول الوقت. طبعا شدينا مع بعض في الكلام، وابتدت ان هي تعلي صوتها عليا، وانا ما كنتش متخيله اللي واقفه بتكلم معاها دي هي اختي. طبعا والدي ووالدتي جم على صوتنا العالي. المهم طبعا جم دخلوا قالوا في ايه اللي حصل؟ بتشدوا مع بعض ليه؟ اول مره نشوفكم كده. قلت لهم تعالوا شوفوا بنتكم، فعلا ليكوا حق، اختي اتغيرت خالص. طبعا قعدت تتكلم وقعدنا نتكلم شويه في حاجات في ديننا وبتاع. لقيتها مره واحده تقول انتوا بتتكلموا بجد؟ انتوا مصدقين اللي انتوا بتقولوه؟ وقعدت تقول شويه معتقدات وافكار غريبه جدا، شبه اكنها مرتده. وفي وسط الكلام قالت ربنا مش موجود ويحيي ويميت زي ما انتوا بتقولوا. انا واقفه اهو يموتني يا ستي، اما اشوف هيموتني ازاي. انا واقفه اهو بقول وبطلب منه لو هو سامعني انه يموتني. طبعا ساعتها ما حسيتش بنفسي غير وانا نازله عليها بالقلم. هو قلت لها فوقي، انت بتتكلمي كده ليه؟ انا حاسه ان انا واقفه قدام شيطانه مش قدام اختي.
طبعا ساعتها قعدت تقول لي طيب ماشي خلاص، ومالكيش ان انت تمدي ايدك عليا تاني. طبعا ساعتها والدي ووالدتي قالوا لي اهدي بس، اهدي، احنا مش عارفين يا بنتي انت ايه اللي بدل حالك كده، انت متصاحبه مع مين ولا بتكلمي مين، ولا ايه المعتقدات والافكار الغريبه اللي في دماغك دي جبتيها منين؟ والنبي يا بابا اسكت، معتقدات وافكار ايه اللي غريبه اللي في دماغي؟ المعتقدات والافكار دي صح 100%، وانا عملت ابحاثي وعملت دراساتي على الحاجات دي، هو اتاكدت من كل كلمه بقولها، اتاكدتي من كل كلمه بتقوليها؟ لا اله الا الله، انت يا بنتي صعبانه عليا قوي. المهم ساعتها سبتهم ومشيت، وكنت مروحه زعلانه جدا، واتكلمت مع جوزي ساعتها بقى مش مصدق، قال لي اختك ماشيه في طريق غلط ولازم حد يرجعها عن الطريق ده، حاولي ان انت تقعديها مع شيخ ولا تخليها تتكلم مع حد يكون فاهم اكتر في الدين، يتكلم معاها يخليها ترجع عن اللي هي فيه ده. قلت له مش عارفه. طبعا والدي ووالدتي جابوها باللين، جابوها بالشده، اللي فيها مفيش فايده خالص، مش قادره تقتنع ومش قادره تغير طريقه تفكيرها. طبعا ساعتها سمعت كلام جوزي، اخر ما زهقت جبت لها شيخ وقعد يتكلم معاها، والشيخ بقى يقول انا لله وانا اليه راجعون. انا مش مصدق يا بنتي الكلام اللي انت بتقوليه ده، ارجعي يا بنتي عن الطريق ده، انت كده مرتده عن دينك. طبعا بقى الشيخ يضرب كف على كف، كل ما تتكلم معاه كلمه ولا تفتح بقها بقى مش مصدق خالص. قال لا، اختكم دي حد لاعب في دماغها ومسيطر على دماغها بطريقه شيطانيه، ده مش طبيعي اللي بيحصل ده. طبعا ساعتها وبكل بجاحة اعلنت انها بقت ملحدة، الجيران وقرايبنا واصحابها في الجامعة كله عرف انها بقت ملحدة، وناس كتير جدا بعدت عننا وعنها كمان. محدش كان مصدق الابتلاء اللي احنا فيه. ايوه، اللي احنا فيه ده ابتلاء، حاولنا كتير معاها لدرجة ان احنا حبسناها في البيت ومقعدناش بنخرجها. وطبعا كان قرب الامتحانات، والدي ما كانش عايز يوديها، لكن قلت له سيبها يا والدي، سيبها تروح امتحاناتها. المهم ساعتها ركبت العربية بتاعتها وهي في طريقها للجامعة، عملت حادثة غريبة جدا، الناس كلها بقت مستغربة الحادثة اللي هي عملتها، حادثة بجد غريبة. المهم مفيش، على ما وصلنا بيها المستشفى كله قال خلاص ان هي توفت، وساعتها طلعنا تصريح الدفن وخدناها، وتصريح من الخروج من المستشفى وخدناها على البيت، قلنا نغسلها في البيت والكلام ده وبعديها ندفن. طبعا مرضناش نقول جبنا مغسله بعيده، ومرضناش نقول لها ان اختي يعني ملحده ومرتده عن دينها والكلام ده. طبعا اول ما المغسله دخلت وبتكشف وجه اختي لقيته شبه الفحمه، قالت ايه ده، هي اختك ميته محروقه؟ قلت لها لا، عملت حادثه. قالت لا اله الا الله. المهم ابتدت ان هي تجهز حاجاتها وعشان تغسلها، وقالت يا ريت تساعدوني. المهم كنت واقفه معاها بساعدها، لكن جسم اختي رافض تماما انه يتغسل، كان متصلب بطريقه غريبه. الست ساعتها قالت لا اله الا الله، هو في ايه، هي ليه جسمها متصلب كده؟ المهم لقيت مره واحده المغسله تعبت وقعدت، قالت انا مش حاسه باطراف ايدي ورجلي، انا حاسه ان انا تعبانه قوي، انا مش عارفه، اول مره يحصل لي حاجه زي كده. المهم هديت شويه، وساعتها قامت عشان تغسلها، لكن برضو جسمها كان متصلب، لا راضي يجي يمين ولا راضي يجي شمال. المهم قالت لا، انا لازم اعرف قصه البنت دي ايه، هي عملت ايه في حياتها. المهم ساعتها قلت لها وانا منهاره وبعيط، ووالدتي برضو كانت منهاره، لما شافتنا منهارين بالمنظر ده قعدت تقول معلش انا حاسه بيكم، بس اللي زي دي ملهاش انها تتغسل ولا يتصلى عليها ولا اي حاجه خالص، لانها طبعا يعني ملحده. طبعا قلنا لها طب معلش اعذرينا غسليها طيب اي حاجه وعشان بس نكفنها وندفنها. المهم طبعا غسلتها بميه وصابون، ومرضتش ان هي تقول عليها الادعيه اللي بتدعيها ولا تقرا قران ولا اي حاجه خالص، وراحت مكفناها. وساعتها الناس طبعا كانت حاضره عشان خاطر والدي، كانت في ناس كتير بتحبه، مرضوش يسيبوه في وقت زي ده. المهم الناس طبعا لما جت تشيلها اكنهم شايلين جبل، ما كانوش قادرين يشيلوا النعش نهائي، بقوا كل الناس ماشيه تهلل وتقول لا اله الا الله، لا اله الا الله، محدش كان مصدق اللي بيحصل. المهم لحد ما وصلنا على القبر، والدتي كانت منهاره جدا جدا مني، وانا ما كنتش مستوعبه اللي بيحصل، والناس كلها ما كانتش مصدقه ايه اللي بيحصل ده، يا رب
يا رب ارفع عنا غضبك، يا رب، يا رب ارحمنا واعفو عنا. طبعا الناس كلها كانت واخداها عبرة وعظة. المهم التربي فتح باب القبر ولسه بندخلها القبر راحت زي ما يكون وقعت من الناس الكفن طبعا، وهي راحت متدقلجة في القبر. طبعا الناس كلها بقت مستغربة ايه اللي بيحصل ده. مرة واحدة الناس بعدت خالص عن القبر وقعدت تدعي وتهلل ولا إله إلا الله، يا رب، يا رب اعفو عنا، يا رب ارحمنا، يا رب ارفع عنا غضبك. يعني كان بص مشهد، يعني أنا ووالدي ووالدتي كنا واقفين منهارين جدا. حتى جوزي كان محرج جدا من اللي بيحصل. المهم الناس كلها ما فضلتش واقفة ومشوا، ما عادوش يعني او ما وقفوش. المهم طبعا ما رضيناش نسيبها، انا ووالدتي ووالدي وجوزي كنا واقفين. المهم واحنا واقفين مفيش، شمينا ريحة صعبة جدا خارجة من باب القبر، ريحة مفيش اي بني ادم يستحملها. احنا كنا هنموت من كتر الريحة البشعة اللي كانت خارجة من القبر. المهم ساعتها خدنا بعضنا وروحنا على البيت. والدي كان تعبان جدا ومن كتر التعب وقع، نقلناه المستشفى وجات له جلطة. طبعا والدتي برضو كانت حزينة جدا وتعبت تعب شديد. انا قلت ابويا وامي هيروحوا مني، ما كناش عارفين نعمل ايه ولا نوري وشنا للناس ازاي. هو التربي اللي كل شوية يتصل بينا ويقول مش هينفع حد يدفن مع اختكم تاني في القبر، ده كل يوم تعابين بتطلع من العين دي ونار وحاجات غريبة بتحصل. لا اله الا الله، ربنا بجد يعفو عنا وربنا يحسن ختامنا جميعا. طبعا الناس كلها كانوا عارفين انها ملحدة لانها قبل ما تموت كانت اعلنت عن حاجة زي كده. طبعا والدي ووالدتي كانوا تعبانين جدا وما كانوش قادرين يعيشوا في البلد ولا يوروا وشهم للناس لانها كانت فضيحة كبيرة جدا. طبعا ساعتها خدوا بعضهم وراحوا عاشوا في السعودية، وكل شوية ينزلوا يعملوا عمرة ويدعوا لاختي ان ربنا يرحمها وربنا يسامحها على اللي هي عملته. طبعا والدتي كانت يعني اختي كانت بتجيلها كتير قوي في الحلم وهي بتتعذب، ونفس النظام انا بجد مش عارفه اعمل ايه. لقيت جوزي في مره اتنرفز عليا قال لي بقول لك ايه، ما انتيش تجيبي سيره اختك في البيت هنا تاني، كفايه الفضيحه اللي احنا هناخدها العمر كله. هو ما انتيش تذكريها قدام ولادك، انا عايزهم ينسوها خالص، لا تدعي لها بالرحمه ولا تقراي لها قران ولا تتصدقي عليها، دي ميته ملحده، عارفه يعني ايه؟ خلاص انسيها اكنها ما كانتش موجوده في حياتنا. طبعا انا كنت زعلانه قوي من كلام جوزي، كان قلبي مولع نار من ناحيه ان ليه كل ده يحصل فينا. اختي دي كانت اطيب خلق الله، كانت مرحه وبتحب الحياه، كانت بجد كانت مفيش حد زيها. انا طلعت النهارده احكي لعل وعسى تكون القصه عبره وعظه لكل شخص سمعني، ويا ريت كل اب وكل ام سامعيني حاول لما تلاقي ابنك او بنتك متغيرين، تصرفاتهم مش طبيعيه، بعدوا عنكم، طريقه لبسهم، كلامهم، حياتهم اتغيرت، حاولوا ان انتوا تقربوا منهم على قد ما تقدروا، حاولوا ان انتوا تصاحبوهم، لان الزمن والجيل ده صعب جدا، وصعب جدا اي حد يسيطر عليهم ويدخل في دماغهم افكار ومعتقدات غريبه وبتبقى شيطانيه، سهل ان هو يسيطروا عليهم. فعشان كده يا جماعه يا ريت نخلي بالنا من اولادنا، نشوفهم بيصاحبين مين، نشوفهم بيتكلموا ازاي، طريقه تفكيرهم، طريقه معتقداتهم، يا ريت ان احنا نقرب منهم عشان ما نرجعش نندم ونقول يا ريت اللي جرى مكان. بجد الابن والابنه لما بيحصل ليهم اي حاجه بيبقى ابتلاء صعب جدا على اي اب واي ام، وربنا يا رب ما يبتلينا في اولادنا، وربنا يا رب يهدي شباب المسلمين. حاول لو احنا ما قدرناش نعمل معاهم اي حاجه نجيب لهم شخص يكون واعي ومثقف وفاهم في ديننا كويس يتكلم معاهم اكتر، لعل وعسى يرجعوا عن الطريق اللي هم فيه، لان نهايه الطريق دي وحشه زي ما سمعتوا في القصة. وربنا يا رب يهدي شبابنا جميعا وربنا يحسن ختامنا.